السلام عليكم، شحال وشحال. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نطلع عليكم ونشارك معكم عشايا خفان زربان. المهم عشايا هو ال côtelette، حيت وجبة وحده اللي كندير في النهار. شوية ال côtelette غنديرو في الكوكوط، كندير فيه شوية الملحه، شوية الكمون، دقيقة تاع البزار. اللي عنده la moutarde يزيدها، اللي ما عندوش بلاش. صافي ونشعل ونسد. ايوا ونعيطو، يا ربي سهل. يلا حبابي، خليكم معايا تنكمل لكم الفيديو après. في الاول غتشعلوه مجهد، تتسمعوا الكوكوط ديالكم سخنات، بدات تتزير تتزير، صافي ونقصوه، خليوها هي دميعه دميعه ديال الشميعه. ايوا ونتلاقاو من بعد احبابي. لا زيت لا ما والو، ها بوحدو ها وحدو. يلا نتلاقاو حبابي. ايوا ها نتوما شحيمطات، يعني ساليت العشيوه ديالي. هما الكوطليطات محمرين ومجمرين. درت هاد la sauce حويره بالسودانيه، خبيز، الملحة والكمون، والحمد لله على كل حال. ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. يلا الله يحفظكم والله يسعدكم يا ربي، وسمحوا لي الزيونات ديالي، شحيمطاتي الغاليين، الله يحفظكم.